بالتالي هذه المنظومة الموجودة يعني حتى شوية يصير توضيح مو نظام المنظومة اللي موجودة وهي منظومة الشخوص اللي موجودة القائمة على الحكم. النظام هو بالنهاية هو أوراق مكتوبة وممكن تنفذ بشكلها الصحيح وتمشي لتسير الأمور، لكن هذه القوى وصلت إلى مرحلة من الإحساس بأنها دون السلطة قد تهلك، مخاوف لديها، وهذه المخاوف دعتهم لأن عدم حماية الشعب العراقي أبان ثورة تشرين يعني العظيمة. هي بلا مشروع؟ عدم حماية الشعب العراقي أبان تظاهرات تشرين و800 شهيد، وأيضا خلافها على السلطة أيام ثورة عاشوراء، ونتذكر شنو اللي صار واستقالة الكتلة الأكبر. فبالتالي يعني احنا ما نريد نهون حجم المأساة اللي جاي نعيشها، وصار تقاتل بشكل واضح، يعني الجميع شاهد هذا الموضوع إلى غاية وصول إلى حكومة بانتخابهم واختيارهم، وبرزت حتى الخلافات حتى على اختياراتهم. فبالتالي هذا تشخيص مو تجني. احنا نشخص هذا الشيء نقول انه هذه المنظومه تعجز عن ان تعمل اصلاحات حقيقيه. انت بنفس الوقت الشخص يا استاذ مشرق وما عندك بديل. بالتالي نحن نبحث عن البديل ونعمل على صناعه هذا البديل. لذلك انا ايش قلت في المداخله الاولى على هذه القوى السياسيه التي نحسن بها الظن، ممكن اكو قوه سياسيه لا زالت في السلطه ونحسن بها الظن، وإمكانية أنها تعمل دائما على أن إصلاح هذه المنظومة وتحاول أن تحلحل بعض الأمور المعقدة في داخل هذه المنظومة السياسية، وتعمل على إصلاح ذات البين في كثير من الأمور. عليها أن تنتبه أن الموضوع بشكل واقعي جيم أوفر، الجماعة ما ممكن إصلاح وضعهم، بالتالي هم يريدون فقط وجودهم بالسلطة، لأن هم يعتقدون أنه وجودهم في السلطة هو هذا وجود لبقائهم واستمرارهم. بالتالي عليها أن تنظر إلى المساعدة في خلق بديل سياسي والعمل على إصلاح هذه المنظومة من الداخل، وعدم السماح لأحاديث التغيير من الخارج. البديل السياسي مو المفروض الصنع قناعات الناس؟ بالضبط، جايك. ما هو من يشخص للناس؟ الناس مو كلهم سياسيين جاي يسوي مشروع سياسي. على السياسيين والمتصدين للعمل السياسي أن يخلق بديلا ويقول يابان البديل. هسه أنت بديل معارض، أنت بديل تقود مؤسسات، بديل هذه السلطة، شنو مشروعك؟ قدم مشروعك وقدم كلامك للناس، والناس بالتالي هي تقتنع أو لا تقتنع. الناس تحتاج إلى، يعني فعلا تحتاج إلى شلون نسميها احنا، هاي الصاعقة الكهربائية لإعادة الحياة، هاي الهزة الكهربائية، في سبيل أنه تعيد ثقافتها السياسية وتعيد خياراتها السياسية وتعيد نظرها إلى حقوقها وواجباتها وحرياتها في المجتمع العراقي. وبالتالي علينا أن نصحب ابتداء من مخاطبة الجماهير، لأن إحنا ما نريد نروح إلى خيارات أخرى، ولا نريدها تكون في العراق خيارات أخرى. أوكي، ديمقراطية، انتخابات، هذا الطريق المتاح أمامنا، ما عندنا غير متاح. الحديث بالانقلابات هو ولا نقدر. البيت السياسي العراقي الآن بحاجة إلى ترميم أم بحاجة إلى هدم من البداية والبناء مرة أخرى؟ والله شوف، إحنا نتحدث دائما، إحنا عندنا 3 لاءات، لا للمحاصصة لا للفساد لا السلاح المنفلت. وباعتقادنا وهذا مرسخ عندنا أنه السلاح الموجود هو خارج أطر الدولة هو يحمل الفساد ويحمل المحاصصة. فبالتالي إذا تحكي لي على قوة عندها سلاح خارج أطر الدولة ولا تأتمر بأمر القائد العام للقوات المسلحة موجودة، ابتداء هاي ما ممكن أنا أتفاوض أنه هاي تبقى في العمل السياسي. تغير من خطابها، تغير من توازنها، تلبس لي بدلة، تعوف لي عسكرة المجتمع، حتى تقول لي اكو جيش، اكو شرطة، اكو حشد شعبي محترم. لكن يجب ان يخضع الى قائد العام للقوات المسلحة. بالتالي الخيارات العسكرية تكون خيارات دولة، مو خيارات شخوص تستخدم في اي لحظة من اللحظات اذا ما حس هناك خطر على وضع السياسي او على حزب السياسي. انا ما اقدر. ماكو عمل الان على دمج هذا الموضوع وحصره وتنظيمه؟ هسه احنا مع اذا صار هذا الموضوع، لكن هو من يقول هذا انت جاي تحكي اشياء بعد ما صايره. لذلك احنا نستمر في عمليه النقد الى حد من يتحقق هذا الموضوع. اما بهذه الشكليه راح يستمر الفساد، تستمر المحاصصه، ويستمر ايضا حالات الفساد اللي جاي. يعني الترميم ما يفيد بهذه الطريقه. ايش ارمم يعني؟ اذا يبقى الوضع كما هو عليه، اجي ابيض له شويه، اصبغ له شويه، هاي صبغ وجوه. شنو الحل اذا؟ الحل بضروره ان تنتهي مسببات الخطر، وهي المحاصصه والفساد والسلاح. من ينهيها؟ لازم الجماهير توعى لاختيار ناس خلاف لذلك، ويجب تجفيف منابع الفساد. احنا جاي نحكي عن تهريب واموال تدخل، عن مزاد دولار اموال تدخل لاحزاب سياسيه، عن سلاح يباع ويشترى من احزاب سياسيه، عن مشاركه احزاب سياسيه لديها سلاح وممكن ان تجابهني وتجابهك، عن مناصب تستثمر وتستغل انتخابيا وغيرها من هذه الامور. هاي الاشياء موجوده، نعم موجوده. شو وقت ما تنتهي احنا بالنسبه لنا
مقاومتنا لهذه الاشياء وحديثنا وتوجيه الناس بمشاريعنا، هذا يسمى انه نضال جاي احنا نسويه ونعمل عليه ونشتغل عليه في سبيل انه يوصل لقلوب المجتمع، وبالتالي يكون التغيير من خلال المجتمع.